وآمن سخطه عند كل شر يا من يعطي الكثير بالقليل يا من يعطي من ثرى يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرف تحننا منه وارحمه أعطني بمسألتي جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة واصرف عني بمسألتي جميع شر الدنيا وشر الآخرة فإنه غير منقوص أعطيت وزدني من فضلك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا النعماء والجود يا ذا المن والدار حرم شيبتي على النار صلى